الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Subhanallah, Subhanallah, MashaAllah. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Subhanallah, Subhanallah, MashaAllah, MashaAllah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Subhanallah, Subhanallah, MashaAllah, MashaAllah. بسم الله الرحمن الرحيم. Subhanallah, MashaAllah, MashaAllah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. MashaAllah, MashaAllah. ما شاء الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Subhanallah, MashaAllah, MashaAllah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. MashaAllah, MashaAllah. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن
شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك. سبحان الله سبحان الله. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. ما شاء الله ما شاء الله. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سبحان الله سبحان الله. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله